النبوة نرمز كمت النبو سرو نرمز كمت النبوة جا نرمز كمت النبوة جا سخرو نرمز كمت النبو نرمز كمت النبو تجات نرمز كمت النبو شفي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورجعنا لكم النهارده في فيديو جديد. عندنا شاشة جايه لنا فاصلة باور تماما. الشاشة دي برضو بلاك اند وايت. هنبدأ نوصل باور مع بعض كده، مفيش اي حاجة. الشاشة دي مشكلتها ايه؟ هنبدأ نفصل المين بورد عنها. الشاشة دي بالنظر ده واحد حبيبنا جايبها لنا. هات الميكروسكوب يا عمورة. كان في تلف المكثف ده، غيره. والفيوز تعالى لينا يا عم زي ما احنا شايفين، والفيوز كان ضارب. ركب فيوز جديد وقول ان هو شغل البوردة، الفيوز ضرب. هنبدأ على وضع الصفارة. هنتوجه على المكثف الكبير، مفيش اي شرط على المكثف. تمام. عندي هنا دايرة التوحيد او البريدج دايت، مفيش اي شرط عليه. هنبدأ نتوجه. عندي هنا برضو مكثف VCC او تغذية الاي سي الباور، معلوش شورت. وعندي هنا مسفت تقطيع تحت الألمونيا دي او تحت المبرد ده. هنتوجه على الرجل بتاعته كده، مفيش برضو شورت عليه. مكثفات اللي حوالين اي سي الباور مفيش عليها شورت. هنعمل ايه؟ اول حاجه هنعملها في حاجه زي كده، هنبدا نوصل الفيوز بتاعنا. اول حاجه بما ان مفيش شورت على البورده، هنبدا نوصل الفيوز بتاعنا. هنجيب اي سلك تشعير صغير كده، الميكروسكوب. هنبدأ نشعر الفيوز بتاعنا شعرية بسيطة جدا، ونتأكد انها متصلة. تمام كده انا شعرت الفيوز بتاعي. تعالى لينا يا عم. هنبدأ نوصل الشاشة في الباور، ونعمل اول عملية توصيل، ونشوف السيريا هتعمل معانا ايه. مبدئيا السيريا ما نورتش. هنبدأ نرفع الفولتيات. هنا مفيش اي فولت خارج معايا. حاجة غريبة، المكثف الكبير معلهوش اي فولت، في حاجة مش مظبوطة. يعني انا وصلت الشاشة باور ومع ذلك مفيش اي فولت ظهر معايا. لا معلش، السلك فصل. طبعا انا حاطط سلك ضعيف جدا. هنبدأ نوصله تاني بالمنظر ده كده. وهنبدأ نوصل، بسم الله الرحمن الرحيم. فعلا
ضرب معايا. شايف؟ هات السيريا. شايفين؟ ركز مع المكثف السيراميك اللي هو غيره، مركز مع هنا. لما نيجي نوصل، شايفين؟ نلاحظ تحت كمان مرة هنا. طبعا ده كان ضارب معاه وهو غيره. هنعمل ايه في حالة زي كده؟ تعالى لنا يا عم. هنبدأ نفرغ الأول الشحنة بتاعتي. تمام، نتأكد ان الشحنة اتفرغت تماما. طبعا هو غير المكثف ده، هنبدأ نرفعه من مكانه. لو دخلنا تحت الميكروسكوب زي ما احنا شايفين ضارب من تحت، شايفين؟ هنبدأ نعوضه، بس قبل ما نعوضه الميكروسكوب، قبل ما نعوضه لازم ننظف مكانه كويس جدا، عشان آثار الكربون دي أو آثار التفحم دي بتأثر معايا وبتعمل عملية كونكت. فلازم نتأكد إن البوردة مش متفحمة وما كربنتش يعني، لأن البوردة لو عملت كربون معايا هتبقى بتعمل عملية توصيل. تمام؟ هنبدأ نجيب أي بوردة عندي. تعالى لينا يا عم. أنا عندي هنا بوردة شبيهة أهي. هنبدأ نرفع المكثف ده من عليها. مش عايزين خلع. حاول نخلعه بشويش. يا سلام. انكسر. ماشي، هنحاول نجيب بديل برضو حاجة ثانية. خليكم معانا، هنجيب مكثف ونرجع لكم تاني. انا جبت هنا البديل اهو من بوردة تقطيع عندي. هنبدأ نفضي مكانه في البوردة. كده هنبدأ ننزل بيه. تمام. كده انا ركبته. هنبدأ نسمي الله ونعمل اول اختبار.
ونشوف هل هو السبب الرئيسي او حاجة تانية. نبدأ نوصل كده. السيريا معايا فصلت تمام. هنرفع الفولت على المكثف الكبير موجود معانا، نتوجه للخارج. الخارج طلع معايا تمام. موجود عندي هنا 12 فولت. هنجيب البوردة، بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ نجيب البوردة بتاعت الشاشة ونبدأ نعمل عملية توصيل بالمنظر ده كده. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين ليد البيان اشتغل معانا بالمنظر ده كده. نبدأ نسمي الله ونحاول نشغل عشان نتأكد ان المشاكل بتاعتنا بحالها انحلت ولا لا. اعتقد كده ان الشاشة فتحت معانا، وعشان نتأكد هنوصل بانل التيست بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا ايوه زي ما احنا شايفين على بانل التيست بلاك اند وايت برضو. البوردة اشتغلت معانا والباور فتح معانا تمام. جابت داتا معانا وجابت بيانات. مشكلتنا كلها كانت في المكون ده زي ما احنا شايفين كده على كان منفجر. اعتقد سيرستو حاجه زي كده. جبنا البديل بتاعه وركبناه. البوردة اشتغلت معانا تمام والباور خرج معانا. اتمنى ان الفيديو تكونوا استفدتوا من الفيديو ده. ما تنسوناش في لايك واشتراك وتعليق. شكرا.